علي وصفوك قالوا بيك أشكال، علي بغض النظر عن كل ما قيل. نعم. علي ما أروعك في كل الأحوال، في كل المواقف أنت قنديل. علي وصفوك وقالوا بيك أشكال، علي بغض النظر عن كل ما قيل، علي ما أروعك في كل الأحوال. الله. في كل المواقف أنت قنديل، نحطك على الرقاب تصير سكين، نحطك الله. على الخدود تصير منديل، الله. نحطك بالإسلام تصير قرآن، نحطك بالمسيح تصير إنجيل، نحطك بالسلم نلقاك عصفور، نحطك بالحرب نلقاك أبابيل. إذا سألوني علل ما علي شلون، أنا للمو علي ما لاقي تعليل. الله. يلي مبكي. إذا سألوني علل ما علي شلون، أنا للمو علي ما لاقي تعليل. يلي مبكي ابن ود ليتام يبكوك. الله. ومو دمعك عليهم قلبك يسيل، بس ليتام كانوا بيك يعيلون، وإلا غيرهم من يقدر يعيل. أنا أدري. بس ليتام. ود ليتام يبكوك، ومو دمعك عليهم قلبك يسيل، بس ليتام كانوا بيك يعيلون، وإلا غيرهم من يقدر يعيل. علي لو من جديد يبعثك الله، حضرتك يا ترى ويا من تميل؟ ألف مذهب ومرجع واتجاهات، شنو شرايح تخلي شرايح تشيل؟ ايديك شلون راح تحطها مولاي؟ شنو تشتيف راح تصلي تسبيل؟ ويا ذاك الجيل وشلعوا قلبك الناس، فما بالك إذا تعيش ويا هالجيل. الله. اسمك يا علي ما يلفظ حاف، علي لازم لما نقراك ترتيل، مو جسمك قصير خلقك قصير، أقصد بالحرب مو بالأقاويل، كنت لما أقصد بالحرب مو بالأقاويل، كنت لما تحارب تقبض الروس، ومن تقبضها كنت تحاكي عزريل وتقول له شوية خف ايدينك وياي، كنت تقبض الروس وهو اللي يشيل، كر وكر حياتك بالحروبات، علي كنك قدر ما يوم فريت، علي عندك قلب ما شايل انسان، بحياتك أي بشر ما يوم أذيت، قلبك بالحرب ما تاخذه وياك، من قد ما رقيق تعوفه بالبيت. الله. علي أكبر، علي أكبر من أقلام التواريخ. الله الله الله. قلبك بالحرب ما تاخذه وياك. الله. من قد ما رقيق تعوفه بالبيت، علي أكبر من أقلام التواريخ، علي المعنى الحقيقي الكل قداسة، أخذوا ظاهره وما رادهم هيك، علي راد أن يدخلون الأساسة، رسموا راسه من الخارج وراد من الداخل يرسمون راسه، ناس أول وناس الرابع تقول، والناس ما محسوبة ناسه، علي خلص حياته يدور الله، منو اللي قال لكم يدور رئاسة؟ الله. علي عنده وجه ما عنده وجهين، لذلك كان يضوج من السياسة، علي وحدة قياس لكل الأشياء، رغم ما حد عرف وحدة قياسه. عمر أنا وأحبك يا علي هواي، أحبك لأن تمتلك الفراسة، أحبك عن سبق إصرار وإدراك، أحبك عن قناعة وعن دراسة، أحبك على البلاغة وعن نحو بيك، أحبك على الشجاعة وعلى الشراسة، أحبك لين ما عندك حمايات. الله. أحبك لين تحتقر الحراسة، ناس أول وناس الرابع تقول، والناس ما محسوبة ناسة، علي خلص حياته يدور الله، منو اللي قال لكم يدور رئاسة؟ بالله ما يدور رئاسة. الله يحفظكم يا رب ويسلمك.